السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة عن علاقة لقاحات كورونا والأمراض المزمنة وأيضا الأمراض الحادة، وأيضا بعض المرضى اللي بياخدوا أدوية معينة. النهاردة هنناقش هذا الموضوع لأن في تساؤلات كتيرة من الناس اللي هي بتاخد أدوية مثلا علشان عندها روماتويد، او عندها قولون تقرحي، او عندها مرض زي السيلياك، او عندها مشكلة زي ربو، او عندها حساسية بنسلين. كل الاسئلة دي كلها هنجاوب عليها النهاردة، ونشوف ايه اللقاحات المناسبة لكل حالة. طيب بالنسبة لموضوع مثلا احنا خدنا لقاح معين زي مثلا سينوفارم او سينوفاك او استرازينكا، وبعدين حصلت عندنا اي ظروف زي مثلا ارتفاع في درجة الحرارة، او ما خدناش الجرعة التانية في موعدها. هل في مشكلة من ان احنا اساسا يتأجل الجرعة التانية عدة اسابيع؟ لا، ما تقلقش، ما فيش اي مشكلة او ما فيش اي خطر من تأجيل الجرعة التانية. ولكن احنا طبعا بننصح بان الجرعة التانية تتاخد في موعدها، على اساس ان ده بيحسن من المناعة بتاعتك. لكن مفيش اي خطر ممكن يحصل من تأجيل الجرعة التانية. طيب بالنسبة انت خدت مثلا جرعة اولى استرازينكا، وانت مش عايز تاخد في الجرعة التانية استرازينكا، عايز تاخد مثلا فايزر او عايز تاخد موديرنا، هل في اي مشكلة؟ لا، مفيش اي مشكلة. واثبتت الدراسات الحديثة ان مفيش اي اثار جانبية حصلت، وان المناعة بتاعت هؤلاء الاشخاص اتحسنت، والاجسام المضادة في جسمهم ارتفعت، وده ما عملش اي مشاكل على مستوى العالم، وبالتالي فما تقلقش من هذا الموضوع. طيب في بعض الناس بتسأل ايه هي الاعمار ان احنا ممكن ناخد التطعيمات؟ من سن 12 سنة ممكن تاخد موديرنا او فايزر. من بعد سن 18 سنة ممكن تاخد التطعيمات الاخرى. طيب بالنسبة للفاعلية بتاعة اللقاحات، طبعا احنا شايفين ان الفروق ما بينهم ما تعتبرش كبيرة قوي. طبعا بالنسبة لفايزر وموديرنا واسترازينكا، في بعض الناس بتفضلهم عن اللقاح الصيني سينوفارم وسينوفاك، وفي بعض الناس بتفضلهم عن سبوتنيك الروسي. لكن في الواقع ان كل هؤلاء اللقاحات مفيدة جدا جدا وبتحميك، ومفيش فروق جوهرية ما بينهم، وبالتالي احنا بننصح اي لقاح متوفر ليك خده. ده هيشكل حماية ليك ضد ميكروب فيروس كورونا. طيب بالنسبة للأعراض الجانبية، بالنسبة للأعراض الجانبية بسيطة، يعني ممكن يحصل احمرار في مكان الحقنة، ممكن يحصل تورم، ألم، في بعض الأحيان سخونية، تكسير في الجسم، في بعض الأحيان قيء أو آلام في البطن أو إسهال. لكن كل هذه الأعراض بتزول من نفسها، أو مجرد ان انت تاخد اقراص باراسيتامول الحالة بتتحسن وبتزول في خلال 48 ساعة. فدي تعتبر اعراض بسيطة وما بتظهرش عند كل الناس، ومش معنى ان هي ما ظهرتش عندك معناها تقول مثلا ان اللقاح غير فعال. لا، دي المناعة دي بتختلف من شخص لشخص، فما تقلقش من هذا الموضوع. طيب بالنسبة في بعض الناس بتسأل ايه هي الناس اللي ممنوعة من ان هي تاخد لقاح كورونا؟ الناس اللي جات لها حساسية شديدة من الجرعة الاولى، دول اساسا مش مسموح لهم ان هم ياخدوا نفس اللقاح في الجرعة التانية. ايضا الناس اللي هي درجة حرارتها ارتفعت ل 38 ونص، احنا ما بننصحش ان هم
ياخدوا اللقاح في هذا الوقت، وان يؤجل التطعيم لغاية لما الحرارة تنزل والحالة المرضية بتاعتهم تتحسن. لكن بالنسبة للناس اللي هم عندهم دور برد او دور انفلونزا بسيط وما عندهمش ارتفاع جامد في الحرارة، دول مسموح لهم ان هم ياخدوا اللقاح، مفيش اي مشكلة خالص. طبعا ايضا احنا قلنا ان اقل من 12 سنة غير مسموح ان هم ياخدوا لقاح كورونا. طيب بالنسبة للحامل والمرضع، بالنسبة للحامل احنا كنا زمان بنقول ممنوع على الحوامل ان هي تاخد الا في ظروف معينة، ان هي تكون بتشتغل في مركز طبي معرضة للعدوى بتاعت كورونا، او ان هي عندها امراض مزمنة. لكن في الواقع التجارب العملية اثبتت ان اللقاح امن بالنسبة للحوامل حتى وقتنا هذا. وايضا بالنسبة للرضاعة لا ينصح بتأجيل الرضاعة ولا ينصح بتأجيل الحمل، لان الدراسات الاكلينيكية في الوقت الحالي اثبتت ان مفيش خطر على الحامل ومفيش خطر على اللي بترضع. طيب بالنسبة هل ناس بتسأل هل لقاح كورونا يسبب العقم؟ لا، لم يثبت هذا. طب مثلا في بعض السيدات كانت بتستفسر ان هي هل ممكن تاخد اللقاح اثناء الدورة الشهرية؟ مفيش اي مانع ان انت تاخدي اللقاح اثناء الدورة الشهرية. بالنسبة لعلاقة اللقاح بالعصب السابع، شلل العصب السابع، ده بيحصل في بعض اللقاحات، لكن في حالات نادرة جدا جدا جدا، واحنا ما بنعتبرش ان ده عرض خطير، وبيتحسنوا الحالات دهيت ومفيش اي خطر من هذا الموضوع. طيب بالنسبة لفي ناس بتسأل بتقول ان هي هل فايزر وموديرنا هذه اللقاحات بتؤثر على الحامض النووي وممكن تؤثر على الصفات الوراثية والجينية للأشخاص؟ لا، دي كلها أكاذيب، ولا ليس لها أي تأثير على الصفات الوراثية والجينية. طيب هل في تعارض ما بين مثلا لقاح كورونا وأنا مثلا خدت لقاح أنفلونزا؟ يفضل ان احنا نفصل ما بين لقاح كورونا ولقاح الانفلونزا او اي لقاح اخر على الاقل اسبوعين. طيب بالنسبة للحساسية من بعض الادوية، يعني مثلا في شخص عنده حساسية للبنسلين، هل ده ياخد لقاح كورونا؟ نعم، ياخد لقاح كورونا، مفيش اي مشكلة، ولكن احنا بنحطه تحت الملاحظة الطبية، وفي نفس الوقت بناخد احتياطاتنا لو حصل اي نوع من انواع الحساسية. ولكن عادة ما بيحصلش اي نوع من انواع الحساسية الا الناس اللي عندها حساسية ناحية مكونات اللقاح. طيب افرض ان انا عندي حساسية مثلا ناحية السلفة، هل اخد اللقاح؟ نعم، تاخد اللقاح، مفيش اي مشكلة خالص. طيب بالنسبة للناس اللي هي ماشية على مضادات حيوية، او للناس اللي هي بتاخد ادوية حب الشباب، هل ده يتعارض مع لقاح كورونا؟ لا، هذا لا يتعارض مع لقاح كورونا. وفي نفس الوقت انت المضادات الحيوية او الحبوب الخاصة بأدوية حب الشباب مفيش اي تعارض ما بينها وما بين اللقاح بتاع كورونا. اشكركم جزيل الشكر. لينا حلقة اخرى بردك هنتكلم فيها عن الامراض والادوية وعلاقتها بلقاح كورونا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.